عيد الربيعية عيدين، وجئني بنور الشمس والبدر كي أرى بمعناك نور الشمس يشرق والبدر، وحم حول أزهار الرياض تطيبا بهما مثل ما حام الفراش على الزهر. حفلنا الكريم في كل مرة يميل الغصن بأوراقه، ينثر وروده ويهدي عبيره من أعماقه، وما ذاك إلا أن عيدنا اختص بكوكبة من الشعراء الذين يشعلون هذا المساء أنغاما وأشجانا، وما زال بيرق الشعر يصول ويجول، أبيات تتلوها أبيات، مشاركة شعرية للشاعر سليمان بن عبد الله المطرودي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة أنا دعيت للمشاركة في هذه المناسبة الغالية علينا جميعاً، ولم أجد العذر عن المشاركة إلا خشية لا أقدم ما يرتقي لمستوى هذه المناسبة، وأقول باسم رب السماء رب الملا مجري هبوب النود، بديت لا يخيب اللي بدا باسمه قوافية على بحر من بحور الشعر ما يلحقه منقود، على بحر الهزل صوته بتفعيله رباعية، وسلام الله سلام عند ما يسمع حنين الرعود، عدد ملاح براق الحياة بقدوم وسمية، بريح المسك والريحان يفوح بريح طيب وعود، سلام مع تراحي بالوفا بالحب مملية، على رجال الوفا والطيب على رجال الصخاء والجود، على رجال تعد بطيب فعلة بالرويعية، رجال تبني أمجاده تضاهي غيرها بسنود، نجاحات الفعل أهل العزوم تصير مالية، ألا حي الله رجال لها تبذل كبير جهود، جهود للربيعية على الإخلاص مبنية، ألا حي الله رجال وفعل أهل البلد مشهود، ألا حي الله أفعال تشاف ما هي مخفية، رفعتوها بطيب أفعالكم والطيب لكم معدود، حضرتوا بالشهامة للمكارم ناركم حية، يا ريف الضيف يا عن الضعيف العاجز المبهود، يا ساس الطيب والأفعال عند الكل مطرية، حفظتوا حدها وقت مضى فيها الحدب مجهود، حفظتوا حدها عن كل من ينوي بهانية، تحاميتوا على حماها شجاعة وطيب ورث جدود، ولا يقع على حده من القومان ما غية، جعلتوا نشركم يرعى المخافة والعدو ملدود، ولا يقربها الطامع رتوع في مفالية، زمان فات يوم ان البلد فيها الامن مفقود، قبل ما يجي له معزي يوحد له نواحيه، زمان فات يوم ان البلد فيها الامن مفقود، قبل ما يجي له معزي يوحد له نواحيه، عسى الله يرحم معزي موحد حدها بحدود، بحد السيف وحد الشرع على القرآن شرعية، زرع فيها الأمانة بفضل من يعلم خفي شدود، على التوحيد أسسها ولا حقق مساعية، ومن بعد حرار له مواكير بروس حيود، على نهج المؤسس سيرته تبلغ معانية، ملوك والبلد في ظلهم كل يوم زود بزود، رفض عيش وأمن والكل بحقق أمانية، وحنا لجنود حاضرين نزور البارود، حدود الدار بالأحوال والأموال مفدية، على حده ومن دونه لها ضمر الملك جنود، نموت والطامع ما حطت على أرضه مواطية، وباسمة الربيعية بقافل للبلد مقصود،
أرفع للمقام السامي ترحيبات وتحية وتهانينا لهم بالعيد، جعل العيد عليهم يعود عديد أعوام ودار العز بالأمان محمية. وسلامتكم.